نخليكم مع باقي الفيديو. البداية ديالو غادي تكون في هاد اللقطات هذه. خديت هذا ال pass هذا، فيه ستة ديال الالعاب، صراحة زوينه، ب 34 دولار. ندخلوا نجربوا اول لعبه. وغادي ندخلوا نشوفوا اشنو كاينه هنايا. هاد البلاصة غادي تشوفوا معايا مجموعة ديال الممثلين، نجم البوليود شاروخان. شوفوا معايا كيشبهوا ولا لا؟ انهم شخصية حقيقيه. واو، كيفاش مجسمينهم مخلينهم هنا حدا بعضياتهم، كلهم بالاسماء ديالهم. روبرت دينيرو موجود شخصيا هنايا معكم، وهذا بطل الفيلم ديال تايتانيك. شكون اللي عرفو؟ صراحة والله كيشبهلو بزاف. المهم هادو مجموعة ديال الممثلين هنا. انا كتعجبني بزاف هاد البلاصة هادي، دخلت ليها جوج مرات، هادي المرة الثالثة غندخلها معكم باش تشوفوها كيفاش عاملة. بزاف ديال الافلام دايرين هنايا دوك الشخصيات ديالهم. روبرت دينيرو هو على مجسد هاد الفيلم هذا، ما عرفتش شنو سميتو. الرعب ديال بصح. لقطات مخيفة ما غاديش نبينها لكم لأنه شد واحد الموس والقضية عندهم حامضة هنايا، خليوهم يحلوا مشاكلهم. Release me from this curse, and I shall arise with the strength of ages and the glory. زوينة بزاف هاد البلاصة هادي، هي بحال كيما قلت لكم بزاف ديال الممثلين مع الافلام اللي كانوا كيعملوها. المهم عادي الواحد يدخل يسمع بعض الاصوات غريبة هنايا، شي كيخوف صراحة. الدراري هادو فيهم شي عالقين. كاع الافلام العالمية الممثلين ديالهم راه هنايا. خلعوني. الأقزام السبعة. ماشي هذا اللي مورايا. لقيت هنايا سيمسون مع الزوجة ديالو والوليدات ديالو. شكون اللي عقل، شكون اللي تفرج في هاد الرسم هذا؟ صراحة كان رسوم كيضحك بزاف. غادي ناخذ معاهم واحد التصويره هنايا. In 1910, Fred Karno's Truffaut. In his very first film for Max Sennetti. واو، شي كيخوف صراحة. شوفوا معايا. And it'll be packed to big parts for you. And عرفتي شحال كيخوف؟ والله العظيم الا قلبي كان غادي يسكت. مصيبه، والله العظيم مصيبة هذا العالم هذا. المهم سالينا الجولة ديالنا في هاد البلاصة هادي. هنا دايرين بعض الشخصيات ديال هاد سبايدر مان، باتمان، المهم بزاف ديال الشخصيات هنايا كيبغيوهم بزاف الوليدات الصغارين. فهذه هي الجولة ديالي اللي عملتها هنايا في المكان المرعب اللي قتلني بالخوف. وسبايدر مان المحبوب. واو، واو. تجولوا في شوارع نياجارا. صراحة الأجواء زوينة بزاف. أنا الخالق، شوفوا معايا، أنا ما قدرتش نقرب للشلال لأنه الماء هذا اللي كتشوفوا الوسط داير بحال الدخان كيطلع حتى لنا الفوق. تشوفوا معايا الأرض فازقة. فصراحة واحد المنظر كيشفي القلب من الداخل. والله العظيم الواحد كيتأمل في العظمة ديال الله سبحانه وتعالى. الشلال هذا، خلينا من هذا الصغير اللي هنايا، هذا صغير بزاف، اما هذا هو اكبر شلال شفتو عينيا وشافوه الناس، اكبر شلال في العالم. هاد الضباب هذا كامل اللي كتشوفوه هذا من قوة ديال الماء اللي كينزل من داك الشلال هذا. عرفت شنو اللي زوين هنايا في الطريق؟ انا الواحد كيتمشى كيسمع جميع اللهجات، ها المصريه، ها المغربيه، ها التونسيه، زعما جميع اللهجات، السوريين، اللبنانيين، الهنود، واحد المجتمع مخلط هنايا صراحة زوين.